السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع فيديو جديد من قناتكم عالم الكمبيوتر والبرامج. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في الفيديو بتاع النهارده بإذن الله نتعرف مع بعض على طريقة تفعيل قائمة ابدأ الجديدة في ويندوز 11 25 اتش 2، القائمة اللي جاءت بتصميم أكثر بساطة وحداثة مع مميزات ذكاء اصطناعي محسنة. لو حضرتك حابب تعرف هنعمل ده مع بعض ازاي، تابع معايا الفيديو للنهاية. الخطوة الأولى اللي هنعملها إن إحنا نفتح المتصفح الخاص بينا ونيجي في خانة البحث اللي موجودة في المتصفح، نكتب كلمة فيف تولز زي ما حضرتك شايف، وبعد كده نضغط على انتر من لوحة المفاتيح، وبعد كده ناخد أول خيار من موقع جيت هاب وننتظر لحد ما يفتح معانا. هنبدأ نروح على آخر إصدار موجود من الأداة. تمام كده، وبعد كده ننزل لتحت شوية، هنبدأ نشوف المعالج بتاعنا. لو انت المعالج بتاعك اللي هو انتل اي ام دي هتاخد الخيار الاولاني، ولو انت كنت سناب دراجون اي ار ام هتاخد الخيار التاني. فطبعا انا هاخد الخيار الاولاني، هضغط عليه. هتنتظر طبعا لحد ما يتم تحميل الاداة معاك لحظات بسيطة. زي ما حضرتك شايف كده الاداة اداة صغيرة جدا. هبدأ اضغط على بدء التحميل. تم التحميل، هبدأ اضغط على اغلاق، هقفل صفحة الموقع. الخطوة اللي بعد كده أنا جبت الأداة على سطح المكتب عشان أوري لحضرتك إيه اللي هعمله. هبدأ أفك الضغط عن الأداة، تقف عليها تعمل كليك يمين، هتبدأ تفك الضغط ببرنامج وين رار أو أي برنامج لفك الضغط. تضغط على فتح، وبعد كده تبدأ تاخد استخراج إلى، وبعد كده موافق. بكده فكينا الضغط عن الأداة زي ما حضرتك شايف كده. هنبدأ ناخد الملف المضغوط، هبدأ أغير الاسم بتاعه. ركز معايا في الخطوة دي كويس جدا. هبدأ أغير الاسم، هبدأ أمسح. تمام كده هوت لحديت ما أخلي الاسم بس هي فيف تولز زي ما حضرتك شايف كده. بعد كده هبدأ آخد الأداة، أخدها قص، وأروح رايح على ماي كمبيوتر، أفتحه، وبعد كده أروح رايح على القرص المحلي، وأجي في أي مكان فاضي أعمل عملية لصق للأداة، فتصبح الأداة موجودة في قلب اللي هو بارتيشن السي وبالاسم بس فيف تولز. الخطوة اللي بعد كده إن أنا هبدأ أضغط على الأداة اللي هي فيف تولز، وأتأكد إن أنا بمجرد ما أضغط عليها تفتح مباشرة الأداة بداخلها الفولدرات الخاصة بيها. بعد كده هبدأ أقف هنا وأعرف المسار بتاع الأداة. زي ما حضرتك شايف كده المسار بتاع الأداة بقى سي فيف تولز مباشرة. الخطوة اللي بعد كده إن أنا هاروح أقف على محرك البحث اللي موجود في شريط المهام، وأبدأ أكتب كلمة CMD. هيبدأ يظهر معايا موجه الأوامر، هبدأ أعمل له عملية تشغيل كمسؤول. الخطوة دي أساسية، لازم أشغله كمسؤول. أبدأ أضغط على نعم وانتظر لحد ما يفتح معايا موجه الأوامر بالصورة ديت. طبعا في مجموعة من الأوامر أنا هتركها ليك في قلب صندوق الوصف، أنا مجهزها لك، دي اللي أنت هتستخدمها في عمل الأداة. هنبدأ ناخد الأمر الأولاني زي ما حضرتك شايف كده CDC 5 tools. طبعا ده المسار بتاع الأداة، هتبدأ تاخده نسخ وتيجي هنا تقف تعمل كليك يمين، يبقى أنت كده موجود في مسار الأداة مباشرة. أهم حاجة تاخدهم نسخ وكوبي، وتكون مسمي الأداة بنفس الاسم اللي أنا قلته لحضرتك. هتبدأ تاخد الأكواد ديت، دي الأكواد اللي هتفعلك بيها قائمة ابدأ جديدة. تروح واقف تعمل كليك يمين، هتلاقي الأمر تم لصقه، تبدأ تضغط على انتر. تمام، وبعد كده تبدأ تاخد الأمر اللي بعده، تاخده برضو بنفس الطريقة نسخ، تروح رايح تضغط على انتر بنفس الطريقة، وبعد كده الأمر التالت تاخده برضو نسخ وتقف تعمل كليك يمين، وبعد كده تضغط على انتر، وبعد كده الأمر الرابع. دي الأوامر أو الأكواد اللي هتفعلك بيها قائمة ابدأ الجديدة. كليك يمين، تضغط على انتر، تقفل الأوامر، وبعد كده تبدأ تقفل اللي هو CMD. الخطوة اللي بعد كده إن أنت هتروح رايح على قائمة ابدأ، وبعد كده على اللي هي زر
إعادة التشغيل، وتبدأ تعمل إعادة تشغيل لجهاز الكمبيوتر الخاص بيك عشان تفعل قائمة ابدأ الجديدة. لازم تعمل إعادة تشغيل عشان الأوامر ديت يتم تفعيلها. طبعا أنا هوقف الفيديو وأبدأ أعمل إعادة تشغيل وأرجع لك مرة تانية بعد إعادة التشغيل. تابع معايا. بعد ما حضرتك عملنا إعادة تشغيل لجهاز الكمبيوتر بتاعنا، هنبدأ نروح رايحين على قائمة ستارت، نبدأ نضغط عليها. هتلاقي إن حضرتك قائمة ستارت ظهرت بالمميزات الجديدة اللي طرحتها شركة مايكروسوفت. لو أنت ضغطت هنا تبدأ تظهر لك كل الإعدادات والتطبيقات اللي موجودة على جهاز الكمبيوتر الخاص بيك، وبكده يبقى إحنا قدرنا نفعل قائمة ابدأ الجديدة. لو حابب بقى حضرتك إن أنت تظهر خيار اللي هو ربط الهاتف الخاص بيك، كل اللي أنت تعمله تضغط في أي مكان فاضي في قائمة ابدأ وتروح رايح على إعدادات البدء، تنتظر لحد ما إعدادات البدء تفتح معاك. بعد ما تفتح معاك هتبدأ تنزل تحت، تجيب اللي هو إظهار الجهاز المحمول في قائمة ابدأ، هتبدأ تفعل هذا الخيار، تبدأ تقفل الإعدادات، هتبدأ تروح مرة تانية على قائمة ابدأ. هتلاقي إن خيار التليفون المحمول بتاعك ظهر. لو ما ظهرش مع حضرتك، كل اللي أنت هتعمله هتبدأ تعمل حاجة اسمها ربط الهاتف، تفعل هذا الخيار، تنتظر طبعا لحد ما يظهر معاك. طبعا في الوقت ده لازم تكون حاطط على الهاتف معاك نفس التطبيق، هتحمله طبعا من متجر جوجل بلاي. زي ما حضرتك شايف كده يبدأ يظهر معاك الهاتف، ممكن تعمل منه عملية إجراء مكالمات من الكمبيوتر، بس لازم طبعا تبقى رابط الجهاز الهاتف بجهاز الكمبيوتر الخاص بيك عشان يظهر معاك هذا الإعداد. لو رجعت مرة تانية للقائمة زي ما حضرتك شايف كده، لو حابب إن أنت تخلي اللي هو الهاتف بتاعك ظاهر بالصورة ديت، أو حابب إن أنت تخفيه، كل اللي أنت هتعمله هتضغط على الخيار ده. لو حابب إن أنت ترجعه مرة تانية تبدأ تضغط على الخيار ده. طبعا زي ما حضرتك شايف كده بكده فعلنا اللي هي قائمة ستارت الجديدة اللي موجودة في ويندوز 11 25 H2. طبعا بكده قدرنا إن احنا نفعل قائمة ستارت الجديدة اللي تم طرحها في نسخة ويندوز 11 25 H2 أحدث إصدار موجود على موقع مايكروسوفت. ممكن حضرتك لو ما كانش عندك الإصدار ده تدخل وتحمله. طبعا بكده الفيديو بتاعنا النهاردة يكون انتهى. بإذن الله هترك ليك الأوامر اللي أنا استخدمتها ديت في قلب صندوق الوصف الخاص بالفيديو. طبعا أرجو إن أنت تكتب لي رأيك في التعليقات في قائمة ابدأ الجديدة، وفي نفس الوقت تكتب لي الطريقة قدرت تنفذها بمنتهى البساطة واليسر ولا لأ، وأنا إن شاء الله هتابع معاك كل الردود اللي أنت هتكتبها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.